يا هلا ويا مرحبا وكل الهلا رجال الحرس الوطني. وهذا اخوي اسماعيل يبي يحاكيكم صار معاه اول يوم الغزو، وقبل صار معاك يوم استدعوك حق الحرس. والله استدعوني للحرس ورحت. اي نعم. مشيت داخل وتلقيت اوامر من الامر السريه اللي هو اسمه اي عبد المنصيب، العقيد عبد المنصيب ذاك الوقت. ايه. اذا موجود الله يعطيه. المهم قال دق علي راح للقياده ومستدعين الضباط كلها، وراح للقياده وكان يعني تليفون من هناك قال سلم القوه اسلحه. اخذت القوه يعني من المشاغل من المطاقم من احنا الموجودين لان في بعضهم ما قدر يجي. ايه. سكروا الشوارع. صح. الحاصل سلمتهم الاسلحه وديناهم يستلمون حراسات. نقاط داخل. اي نقاط داخل. بعدين الله يسلمك القبائل قامت تمطر علينا من كل مكان. القضايب قامت تجيكم من دوار العمر. اي وبكثافه. اي. باتجاه دوار العمر. وبعدين واحده من القبائل طبت انا داخل المكتب وطبت وانفجرت وشظاياها بالطول، بس اشوف انه ما حاكي الباب يعني دون الباب. ايه. دون الباب الانتار ولا حافظ حفره والشظايا بعد طول. المهم من هناك قعدنا كثفوا على اطلاق النار. الجيش صار معكم مع الجيش. اي انا حد في يعني شو اقول لك عسكر من الجيش شكحوا الطوفان دشوا علينا وسلكوه. أسرناهم كلمتهم أنا ويا الأفراد وقالوا إحنا من الجيش. دشوا علينا الرجيم زاد علينا اطلاق النار. إيه قلتوا قلنا ناخذ وياهم بعدين بأسلحة. خلصت الذخيرة. يقول طلعنا ننسى. صح. في قحر الطوفان. تمام. اخذتهم انا ووديتهم للقياده نعم. وبعدين وحدة المدرعات طلعت المدرعتين وديتهم قصر عثمان، وباقي المدرعات قاعد شو اسمه تقاوم تقصف دوار العبار وهم غاصبون تبادل اطلاق النار. وفي ناس تراقب على وزارة الكهرباء قبل معسكر الحصر. تراقب؟ ايه كشف المعسكر. كشف المعسكر يعطون اوامر يمين يسار. انت حق مدفع الهاوي. ايه مدافع هم هاون ودبابات بس دق داقين. ايه قلايل. ايه. المهم سمعت انا في ضباط الافراد راحوا وزارة الكهرباء يأسرون اللي فوق وما ادري عاد سروهم ولا ما سروهم ولا ما ادري. المهم يوم صار الساعه 6 المغرب المغرب حتى اتصال تلفون قال يا وكيل اسماعيل جيب القوه. اخذت القوه وديت تصور القياده طلع لي سلموا الاسلحه حطوها من اللوري. احنا دازين اللوري وعند القياده قال سلموا الاسلحه اللوري وكذا. انا معي واحد هذا اللي حدث اول يوم الغزو مع الحرس الوطني. دشوا عليهم نص ودقوهم دق على ما قالوا، بس قاوموا ما قصروا لحد الساعه تقريبا 6 أو 7 المغرب وهم مقاومين. والله سلموا عبد الحميد البحر الله يرحمه طلع متاخر شوي وخذوه اسير للرمادي ما جاء الا عقب الغزو. كان موجود بالمعسكر وطلع متاخر شويه وصادوه. اللي طلع قبل طلع واللي تاخر شويه هذا سيارته داخل اكمشوه وما رد الا الرمادي الله يرحمه ما طلع بعد الغزو مع الاسرى اللي يابوا. والله يحفظكم ويا هلا ويا مرحبا وكل هلا. وهذه من سوالف الغزو.
نتذكركم فيها. ايوه هذا اللي حصل، بعد شو نسوي؟ نذكركم فيها السوالف هذه.